وين بعمل الصوص على التفخيته؟ بلش يعجقها. لازم الرجال ما يفوتوا على المطبخ برمضان. باقي للفطور شي ساعة ونص، وجوزي يقبرني اليوم عنده ماتش ليفربول، وماما ما عندها beIN Sport، فحنفطر بالبيت. شوف شو معقول لحق حضر. اكيد على قولتكم النشيد الوطني، بطاطا، شوربه، فتوش، رقاقات بدنا نعملهم. عم بعمل كول سلو كمان بده برجر. ليكو شو استحليت، برغل مع كمونه، ما بطني حماتي من الجنوب. رح اعمل فيها شي، رح اهرس بطاطا، رح زيد عليها بصله خضراء بفليفله حره، رح زيد تقريبا شي ملعقتين ثلاثه من الكمونه، رح مدها بالصحن وزبطها، وزيت زيتون. بدها حدا اكيد صحن خضره. حشوة الرقاقات موتزاريلا وعكاوي زبده بتشيلوها هيك، وبتحطوا بالحشوه بيضه. ما تبلشوا ليه عم تحطي بيضه، زنوخ ما ببين الطعمه، ما ببين شي، بتنفش وبتطلع بتعقد. هيكم ما احلاها، حفرجيكم اياها من جوا شو البيضه بتعمل. يا ويلي، بقي شي ربع ساعة رح اشوي البرجر، بعتقد اقل من دقيقتين وبقدم. yum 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 yum. رقاقات خلصوا، رشة ملح. yum. رايحة اكل، bye.